سلام، ان شاء الله كامل راكم بخير خاوتي خياتي. هلا ان شاء الله كل حاجة بخير وعلى خير. على بالي طولت وطولت بزاف، الله غالب كانوا عندي ظروف واشغال وبزاف صوالح. ان شاء الله كامل راكم بخير، ما نطولش عليكم نبداو. سمعتوا بهذيك الانسانة اللي je sais pas، franchement راني مخلوعه كيفاش الناس راهم يامنوا، كيفاش الناس راهم يسمعوا الوحدة كيما هذيك. sincèrement انا مع نفسي تخلعت وانصدمت، يعني كاين الناس مازالوا يامنوا، مازالوا يسمعوا الخرافات كيما هذه، c'est grave والله. الجزائر. غير catastrophe. الحمد لله اول حاجة على نعمه الاسلام، والحمد لله اللي جينا نعرفوا ربي سبحانه، الحمد لله اللي ما نخافوا à part من ربي سبحانه. donc خليكم الخرافات، هي انسانه ما اللي يعلم الغيب من غير ربي سبحانه ما كاش، اللي انا مش حصل غدوه من غير ربي سبحانه ما كاش. كذب المنجمون ولو صدقوا. donc الا كانت شوافه impossible تامنوها tant que حنا مسلمين، ولا كانت كيما ما يقول مخططات، بالله عليكم كيفاش مخطط باش يديروا زنزله؟ يعني ما تكونوش جاهلين يعني لهذه الدرجة، كاش منها كاين واحد الصوالح منطقيين ما كاش منها، فما بالك كنحن مسلمون. donc انا نصيحة لك هذه ليلي، روحي روحي قراي هذا الكتاب ولا غتصيبي عليه ان شاء الله، تصيبي عليه ان شاء الله، تبراي ولا يديك ربي سبحانه وتهناو منك. يلا تبعوا معايا. يا بابا البق رحلهم يا خويا، هادو قاع تاع الناس السبه هو البقبوق. بابا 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 c'est quoi ça خويا؟ شنو هذا؟ هربت تسلك يا خويا. كنجو الخبر واحد اخر هو اللي سمعناها اخر مرة، هو البق اللي راهو في باريس، وحتى الناس سموها بقي ماشي باغي. donc يا درا مالي من هذا المنبر، سمحونا خاوتنا تاع فرنسا ولا famille وكذا، نحبوكم mais ماناش حابين يتعاودنا الفيلم تاع كورونا. donc اقعدوا في دياركم، كي تخلص الحالة روحوا. السلطات الجزائرية، رئيسنا تبون، من فضلك اغلق لنا كل الرحلات بيننا وبين فرنسا، ماناش حابين نتبقبقوا. يرحم باباك رانا ملاح، قلونا ملاح، ربي معاكم صح، قلونا رانا عيلين. يلا تبع معايا. message، un petit message هكا، ما تسمعوش دائما الهضرة وما تسمعوش بزاف les vidéos، mais بزاف يفبركو، راهم بزاف يديروا. دوك على بالكم الذكاء الاصطناعي. الجزائر واحدة موحدة، شعب الجزائر كامل سواء داخل وخارج الوطن يحب بلادو، يحب الجزائر، تحيا الجزائر مهما كان. دعموا منتوج بلادكم، انا من الناس اللي شريت كوندور باش ندعم منتوج بلادي. دعموا اي حاجة تخدمها بلادكم سواء مليحة ماشي مليحة، بشوية حتى تطور. حبوا بعضكم، خدموا بلادكم، ما تعايروش بلادكم، الوطن وحده والشعب وحده. انتقدوا الحكومة، الله يسهل انتقاد، انا اصلا انتقدهم فما بالك اي شعبي بسيط. انتقدوا السب لا لا، الوطن وحده والحكومة وحدها. تحيا الجزائر، وان شاء الله ربي يصلح حوال المسلمين جمعاء، وان شاء الله نكونوا ديما بخير وعلى خير. وما حش نطول، سلام. ما تنساوش جدد، انا donc لازم دوكا منوني دائما نقول لكم abonnez، subscribe، يلا دائما commentaire commentaire، توحشت les commentaires تاعكم، توحشتكم vraiment. ان شاء الله كامل لكم بخير، سلام، خليت لكم الخير، bye.